كيف تدخل السرور على والديك بعد موتهما؟ 5 هدايا نبوية يهاديك بها النبي صلى الله عليه وسلم لتدخل بها السرور على والديك بعد موتهما. وما أحوج الوالدين وموتانا وموت المسلمين إلى أمثال هذه الهدايا التي تجعل قبرهما روضة من رياض الجنة. أحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هدايا 5 الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لنا بها: تواصلوا بها مع آبائكم وأمهاتكم الذين سبقوكم إلى الدار الآخرة. وكأن سائلا يقول: يا رسول الله، هل من الممكن أن أتواصل مع والدي بعد موتهما وأدخل عليهما السرور وأزف إليهما البشرى؟ نعم. أما الهدية الأولى فالصلاة عليهما، والصلاة على الوالدين يعني الدعاء لهما. والقرآن الكريم يعلمنا كيف ندعو للوالدين، فيقول: وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. الهدية الثانية هدية جميلة، وهي الاستغفار لهما. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. فإذا استغفر الإنسان لوالديه نالهما بهذا الاستغفار الفضل العظيم والدرجة العالية في القبر، حيث يرفع مكان الوالدين في القبر إلى الدرجة الأعلى، ويلتحقان بالصالحين وبأهل الفضل من المؤمنين. وأما الهدية الثالثة التي تحتاج منا إلى يقظة، فهي كما يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: وإنفاذ عهدهما. إذا أردت أن تدخل السرور على والديك فعليك أن تنفذ العهد اللذان تركاك عليه. تركاك على عهد لا إله إلا الله محمد رسول الله، فعليك أن تعبد الله ولا تشرك به شيئا. وإنفاذ عهدهما يكون فيما أوصياك به من الطاعة أو من الصيام عنهما إن كان عليهما صيام، أو من الحج والعمرة مكانهما إن كان لم يحج. وأما الهدية التي تدخل بها السرور على والديك فإنها هدية إنسانية، كلها رحمة، كلها تواصل، كلها حب وتسامح مع الناس. انظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول: وإكرام صديقهما. إن كان لوالديك صديق أو صديقة فهو بمنزلة الوالد وهي بمنزلة الأم، وإكرامك لهما هو إكرام لأبيك وأمك. هذا مما يسعد الوالدين في القبر. ولنتعلم ولتتعلم معي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، تقول السيدة عائشة عنه: كانت تأتينا امرأة فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكرمها إكراما لا يكرمه لغيرها، فسألته عن ذلك فقال: تلك صاحبة من صويحبات خديجة رضي الله عنها وأرضاها. وأما الهدية الخامسة التي تهديها إلى والديك لتدخل بها السرور عليهما، فأن تصل الرحم التي لا توصل إلا بهما من ذوي قرابتك كعمتك وكمثل خالتك وكمثل كل قرابة تتصل بسبب أو نسب إلى الوالدين، فإن هذا يدخل السرور على الوالدين. أخي وحبيبي في الله، هناك أمر مهم وضروري: إذا لم تستطع أن تدخل السرور على والديك فلا تسئهما في قبرهما، ولا تدخل عليهما الحزن بمعاصيك، فإن أعمالك تعرض كما يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعرض الأعمال على الأنبياء والمرسلين في كل ليلة اثنين وجمعة، وتعرض على الوالدين في كل ليلة جمعة،
فاتقوا الله ولا تحزنوا آباءكم. جعلنا الله من الذين يهدون إلى آبائهم وأمهاتهم ما يسعدهم وما يدخل عليهما السرور، والله ولي التوفيق.